السلام عليكم، رايده تاكسي؟ هو وين التاكسي؟ التاكسي بالبيت، وهذا رقمي، خابريني واجي عليك. لا عيني شكرا، ما رايد تاكسي. okay ماشي، خابريني وما تجيبيش تاكسي. ما اريد رقمك، انت لزقت؟ okay خذي رقمي وخابريني، قولي لي انت لزقت؟ انت ليش ما تحترم نفسك؟ امشي من هنا لا الناس عليك. هسه علي من لام الناس علي؟ شنو عندي تنزيلات؟ لام الناس علي. جيب رقمك، جيبه. هيا بتا بعد شنو لا ولا رقم. جيب رقمك. تفضل هذا رقمي. حلو، لقيت رقمي بالقاع ليش؟ ولك 11 رقم هسه شيل مهين الشيخ سرهين. انت صدق زاحف. بس قلبي طيب. ايه لا هذا كرشي هنا، أنا قلبي طيب والله. هذا منو شريك؟ عمي والله صار لها ساعة تحارش بيه والله عمي. صار له ساعة يتحارش بيه ويذب لي الرقم. ولك؟ نعم. شلون تذب لها رقم؟ شو اذب لها شص؟ صار له ساعة يتحارش بيه ويقول لي خابريني. ولك ليش تذب لها رقم انت؟ ليش تذب لها رقم؟ ها؟ انت صدق ما تستحي. انا اسف اسف والله يا عمي، انا اسف، صح المفروض ما اذب لها رقم. تفضل هذا رقمي، تفضل. انت اعطيه لها. شنو؟ ولك صدق انت ما تستحي. وكتلتك حلال. لا خليني افهمك عمي. احنا برنامج الصدمة، الصدمة، وهسه تجي آلاء حسين. آلاء حسين ولك يا آلاء حسين يا برنامج الصدمة، انت تذب لها الرقم وتقول لها خابريني، انت صدق ما تستحي. لا تغلط. شنو؟ رأسا طق، لا تغلط رأسا طق، بس فدوة مو بوكسي، لأن والله وجهي طالبة، بس أنا عندي استفسار صغير، يعني قبل لا انكتل ونمسح بالقاع، أنت شو تعود لها؟ هذا زوجي وراح يلعب بيك لعب. زوجك؟ صدق كذب، شو انت ما قلتي لي انا متزوجة من البالات؟ شنو بالات؟ بعد حنوشي شباب. يا شباب يا معودة، روحي روحي سقطي واخذي لي سورنتو. انا لو ادري هذا ذوقك رقمي اذبه بالحاويه ولا اذبه عليك. ايش عجبك بهذا الشايب؟ الحب ما يعرف المستحيل. الحب ما يعرف المستحيل مو؟ okay لا تفضلي هذا رقمي. اخذي امي مو تخابريني حتى اضحك عليك.